Deux produits ديال la marque Gooey، Glow وال Flow. هذا خاص بالناس اللي كيشدوا طريق طويله، اللي كيصيفوا، اللي يخيموا، ولا صحاب اللي عندهم setup كيجلسوا فيه مده طويله، خدمة ولا gaming. وما نساوش صحاب ال création de contenu. نبداو من ال Glow. ها هو الشكل ديالو. صراحة فيه les niveaux كتار بالنسبة l'éclairage. كاين هذا ال niveau هذا الاول، كاين الثاني، كاين الثالث، وحاجه اخرى عاوتاني كاين عاوتاني عنده بلاصة فين يمكن لينا نشعلو عاوتاني. هذا ال niveau هذا تا هو فيه ثلاثه، فيه هذا ال phare هذا ها هو، وفيه عاوتاني الشكل هذا كيعمر عاوتاني هنا، وفيه trois niveaux. وبالنسبة عاوتاني فيه عاوتاني système اخر عاوتاني على شكل انذار. كاين عاوتاني يمكن لينا نكليكو عاوتاني هنا، كنبريسو عاوتاني هذا ها هو، غادي يعطينا عاوتاني الشكل الاخر ديال الضوء بحال هذا ال niveau هذا، شفتوه. حاجة اخرى عاوتاني بالنسبة للناس اللي يكون يقرا ولا يبغي يكتب ما يصدع حتى شي واحد، عاوتاني عنده هذا ال niveau هذا حتى هو. شوف شتي كيبان لنا هذا l'éclairage هذا خفيف وقليل وعطيك واحد espace قليل فين يمكن لك تكتب. وما نساوش عاوتاني الشكل ديالو عاوتاني في هذا ال position هذا، نهزو هكا كنت غادي ولا شي حاجه. niveau اخر عاوتاني البلاصة فين يمكن ليه كيتشارجا، فيها ال port ديال Type C وفيه ال port عاوتاني ديال USB، بانه système power bank حتى هو يشارجي لك شي حاجة اخرى ديالك. واخر حاجة عنده هو الشكل ديال ventilateur اللي عنده، ها هي شتيها كتضوي عليك وتبرد عليك وهو كوي كلشي. وما نساوش عاوتاني البلاصة ديال الحجرات راه كتعاونك عاوتاني حتى بالنسبة l'éclairage.